دوكا الناس كامل عندهم هاد نقولوا هاد لي بارتي يعني في الجسم تاعهم. باغ كونطخ حنا نلقاو باللي كاين ناس عندهم ولا يصدروا هذا الصوت اللي هو الشخير، كاين ناس ما يصدروش. دونك ماذا بيا تزيد شغل تفصل لنا دكتور بارابور تانيك للرجال والنساء. عندنا خاصة الرجال كي يكون رجال في كي يفوتوا سيغتان اج، يفوتوا 40 سنة يولوا يشخروا، الانسجه تاعهم اصلا تترخى مع الوقت. باغ كونطخ عند الامراه او عند الطفل اذا كان يشخر معناتها كاين سبب لازم نلقاوه بالتشخيص ونعالجوه. هذا هو الاختلاف بين الرجل والامراه. تري بيان تري بيان. باغ كونطخ علاش كاين ناس يشخروا كاين ناس ما يشخروش؟ سواء عنده اشكال في الانف تاعو ولا في الحلق تاعو اللي يخلي الهواء كي يفوت يصدر صوت، ولا عنده الانسجه تاعو يكون ترخى نتيجه لاج افونسي تاعو. تري بيان تري بيان. بارفي. دونك قلنا بلي في الغالب سيكو الرجال هما اللي راهم رايحين يشخروا. الغالب يشخروا الرجال اكثر من النساء. المراه اذا شخرت حالة طبيعيه ولا نو؟ لا، في اغلب الحالات تكون كاينه مشكل سواء في الانف ولا في الحلق ولا في الحنجره اللي يخليها تشخر. داكور. بالنسبه للاطفال؟ بالنسبه للاطفال اغلب الحالات تكون عندها علاقه اذا سواء الحساسيه اللي راهي خلقت له الانف تاعو، سواء عنده الزوائد اللحميه اللي هما لي فيجيتاسيون ولا انتفاخ في اللوزتين. وكاين الحاله اللي نلقاوها عند الاطفال ثاني كيكون عندنا الفك تاعهم السفلي يكون داخل، يكون عنده سكون ابل حنا ريتروغناتيزم، يعني يكون داخل مقارنه بالطبيعي بلا نورمال. واش ينتج عنده الضيق في المجال التنفسيه، دونك يشخر في الحاله هذه، كاين عنده ان فيد بين الفك العلوي والفك السفلي تاعو. تري بيان تري بيان. من بعض الاسباب اللي يخلوا شخير عند الاطفال. تما هنا نقدر نقولوا اذا الشخير كان عند المراه ولا عند الطفل، هنا الحالات تستدعي زياره التشخيص، زياره الطبيب التشخيص. شكون برومييرمون طبيب اللي لازم يروحوا له؟ هي هي او لمعرفه السبب بالدقه لازم المريض يشوف اخصائي في طب وجراحه الانف واذن الحنجره، ونشوفوه بتقنيه المنظار، نشوفوه بالفيبروسكوبي، نشوفوا بالضبط الانف تاعو والحنجره هذه وين راه المشكل هذا وشنو هو العلاج تاعو بالضبط. تري بيان تري بيان.